السلام عليكم. فوقاش نعرف la pâte ديالي واش نقسمها ولا ما نقسمهاش؟ طريقه بسيطه، غنشد la pâte ساهله كما ساهله، ياك؟ بدات كتمدد لك، شدها من هنا، بدات كتمدد لك، شوف بدات كتمدد لك، عرف بلي راه وجدات. ما تمداتش عرف بلي ما وجداتش. هادي واحد. جوج، من تقسمها تقدر ترتاح غير من ساعة توجد. هادي هي الثانية هنا باش تعرف واش العجينة ديالك واجدة ولا لا. وحاجة واحدة أخرى، الناس اللي خدامين في poste ديال البيتزا وكيسردو البيتزا بزاف، كل ما تسرد البيتزا ديالك من تقطعها تحطها في النبيرة، تجي تحطها وتسرحها ديالك، تبدا حطها من الأول باش تدخل في درجة حرارة الغرفة عاد تسرح، باش ما تدخلهاش، باش تعطيك واحد le goût زوين.